بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ کو اپنے نیو چینل آن لائن قرآن لیسن پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ انشاءاللہ آج ہم سورۃ الفجر سیکھیں گے۔ اما پارہ میں آئیں شروع کرتے ہیں۔ سبز حروف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، سرخ نشان پر غنہ کرنا ہے۔ غنہ نون یا میم کی آواز کو الف جتنا لمبا کر کے پڑھنا ہوتا ہے۔ نیلے نشان پر جزم یا وقف کی صورت میں قلقلہ کرنا ہے۔ قلقلہ جو ہے ساکن حروف کو ہلا کر پڑھنا ہوتا ہے، ساکن حرف کو ہلا کر پڑھنا ہوتا ہے۔ ادغام جو ہے شد کے ذریعے دو حروف کو آپس میں ملا کر پڑھنا ہوتا ہے۔ آئیں شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الفجر۔ والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد
أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. شکریہ. آپ نے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے. تھینک یو.